ايه مالك يا حبيبي؟ قاعد لوحدك ليه؟ لا مفيش حد. في حاجة مضايقك؟ لا لا. الهانم مزعلاك ولا ايه؟ ولا مزعلاني على حاجة. الموضوع باظ خلاص. يا ألف نهار أبيض. أخيراً خلصنا منها. يا حبيبي ده ربنا بيحبك والله. ده خبر حلو يفرح مش يزعل. النبي يا أم، أنا مش قادر أسمع الكلام ده. لا. ده كان الوقت بقى اللي لازم تسمعني فيه كويس عشان قرارك يبقى نهائي. البنت دي مش شبهك، مش من مستواك، عرفت تضحك عليك وتصعب عليك. حبيبي اللي انت حاسه من ناحيتها ده ما كانش حب، كان تعاطف مع ظروفها. عن اذنك. انت رايح فين؟ هو مش مشوارها. بس انا لسه ما خلصتش كلامي. الكلام بعدين.